منطقة حد سوالم، الشركة اللي يعرف فيها الجميع واكبر شركة في المنطقة بعدد العمال بعدد العمال ديالها. اليوم جينا نحتفلوا فاتح ماي، فاتح ماي اللي كل سنة تنحتفلوا به، اللي الحمد لله جينا باش نعبروا على القوة ديالنا، نعبروا على التنظيم ديالنا، ونعبروا على عدد السنوات 14 سنة ديال التنظيم ديالنا. وخير دليل هو العدد الحضور اللي حضروا من الشركة، اللي عدد يتراوح حول الاحصائيات الاخيرة هي ما فوق 600 واحد. وهذا صراحة هذا العدد يفلس الصدور، وشكر جزيل للطبقة العاملة في شركة بسكوي اللي حضروا بالكثافه بابنائهم وبعائلتهم، وذلك لتزيد القوة النقابيه الاولى داخل المنطقة. جينا اليوم كذلك باش نعبروا الراي ديالنا ونعبروا على خلال القانون اللي تم المصادق عليه، هو قانون الاضراب. اللي كمكتب نقابي شركة البسكوي تنقولوا حنا هذا القانون المشؤوم، القانون اللي صادقت عليه الحكومة، هو قانون تكبيلي لجميع العمال والعاملات في تسديد الحق ديالهم وحق ممارسة الاضراب في اي طرد، اي ممارسة تخرج في نطاق العمل النقابي. فالشكر جزيل للحضور، الطبقة العاملة والاخص العمال والعاملات ديال حد سوالم، وكذلك الشكر جزيل لجميع العمال ديال شركة بسكوي على التنظيم ديالها والروح ديالها. ان شاء الله نضرب الموعد السنة الجاية بتنظيم احسن وبحضور احسن وبقوة نقابيه اكثر.